الجنة بالنسبة لنا في هذه الدنيا هل هي شهادة نراها أم أنها غيب؟ غيب، لا نراها في الدنيا، نراها في الآخرة إن شاء الله، جعلنا الله وإياكم من أهلها. فهناك الحسنات، الآن صلينا الآن، هل أنت بعد انتهائك من الصلاة هل تأخذ يعني حسنات محسوسة تراها، أم أنها غيب أنت تؤمن أن الله سبحانه وتعالى كتبها إن شاء الله؟ فهذا غيب. الشيطان الذي تعلم أنه أقسم على إضلالك وإدخالك نار جهنم، وتعلم أنه أعدى أعدائك في هذه الأرض وفي هذه الحياة، ويسير منك مجرى الدم، هل رأيته في حياتك؟ إذن هذا بالنسبة لك هو غيب.